يعيش وحيدا في قصره الكبير، وفي القصر كانت هناك خادمة اسمها هيفا. وكانت هيفا تحب الأمير، لكنها كانت تعرف بأن الأمير هو كحلم بالنسبة إليها ويستحيل أن يتحقق. وفي يوم من الأيام قرر وائل بأن يقيم حفلة كبيرة في قصره ويدعي إليها جميع أميرات المملكة لكي يختار واحدة منهن ويتزوجها. ومن بين الأميرات المدعوات للحفل كان هناك أميرة تدعى أحلام، وكانت لأحلام مرآة تنطق وتعرف الغيب. فسألتها أحلام: هل سيختارني الأمير وائل زوجة له؟ فنطقت المرآة وقالت: كلا، هو سيختار خادمته هيفا. قررت أن تتخلص من هيفا، فأمرت حراسها بأن يذهبوا ويأتوا بهيفا ويسجنوها. وهكذا تم سجن هيفا في سرداب قصر أحلام. أما أحلام فاستعدت ولبست أغلى ما عندها من ثياب ومجوهرات وذهبت إلى الحفل. بدأت الأميرات بالوفود للحفلة واحدة تلو الأخرى، لكن الأمير لم يعجب بأي واحدة منهم، حتى وصلت الأميرة نانسي فوقع في حبها واختارها لتكون زوجته. فغضبت أحلام وخرجت من الحفل، أصيبت على أثرها بنوبة جنون. من جهة أخرى استطاعت هيفا الهرب من السرداب، ولكن الأوان كان قد فات، فالأمير قد اختار شريكة حياته. وحينها تذكرت هيفا بأنها مجرد خادمة، ولن تكن بالنسبة للأمير أكثر من ذلك.